مرحبا. موضوع اليوم حكيت عنه على انستغرام من فترة قريبة، وحسيت انه لازم اعمل له فيديو على اليوتيوب عشان يضل موجود عشان الناس اللي هتشوفه بعدين. اليوم بدي اشارككم تجربتي الخاصة مع الاكتئاب والقلق المرضي. ممكن تساعد ناس لما نحكي بالموضوع اكثر. هذا من اكثر المواضيع اللي بتحس انها منتشرة خاصة بهاي الفترة، ومن اقل المواضيع اللي بنحكي عنها خاصة من الناس اللي متواجدين على الانترنت. يمكن لأنه في ضغط من العالم إنه واحد لازم يضل مثالي. 1 من 4 أشخاص اليوم بهذا العالم عنده اكتئاب. الاكتئاب هو ثاني سبب لموت المراهقين. كل 40 ثانية في واحد بنتحر. يمكن واحد من أسبابها إنه إحنا حياتنا هلأ مختلفة عن حياة الناس قبل. صار في هلأ تشجيع على إنه الناس تطلع من بيتها، تبعد عن أسرتها، تستقل، يكون في عندها individuality، تروح تسافر وتسمع قصص عالم. هذا الاشي قلل من الترابط الأسري والترابط الاجتماعي اللي كان موجود قبل، لأنه قبل العيلة والمجتمع كان يلعب دور كبير بقراراتنا، فكان شوي معبي مكان. هلأ المكان فضي. تاني اشي بتحس انه المشاكل ما بتقدر تتصرف او تاخد قرار انك تحلها هلأ زي قبل. يعني قبل كنت لما تكون مثلا بالغابة كان هدفك اليوم انك تصيد اشي عشان تاكله، هدفك انه شفت اسد وبدك تهرب منه عشان ما ياكلك. فقبل كان جزء كبير من المشاكل اللي انت بتعاني منها خلال يومك بتقدر تتصرف وتعمل اشي وتحلها، زي انك تصيد وتحل مشكلة الاكل، تهرب من الاسد وتحل مشكلة انه في اسد بيلحقك. وهذا الاشي بيعطيك مكافأة لدماغك انه انت اخذت قرار وعملته واجت النتيجة، بالاخر عشت الحاضر اللي انت موجود فيه هلا. احنا حياتنا كثير اختلفت. نسبة كبيرة من المشاكل اللي كانت قبل تسبب ازمة ولازم تتصرف فورا انحلت هلا. يعني هلا صرنا عايشين ببيوت امان نعتبر باغلب اماكن الكوكب. اكلك اي وقت بدك موجود، اذا مرضت على طول بتروح على الدكتور وبتاخذ دواء. فالمشاكل اللي ضلت انت بتقدرش تعملها اشي. ايش بدي اسوي بكره بس اتخرج؟ ايش بدي اعمل بكره بس يفنشوني من الشغل مثلا؟ هذا كله متمحور حوالين المستقبل، بتقدرش تعمل اشي فعليا، بدك تستنى. يعني ما في حل سريع يعطيك مكافأة لدماغك انه انت تصرفت. بحس الفرق بين الورينج او القلق العادي اللي انت ممكن صحي انك تقلق له او تتوتر منه، والقلق المرضي اللي هو الانكزايتي، انه القلق العادي انت بتكون عم تفكر بسيناريو اشي ممكن يصير غلط بحياتك، طبيعي وصحي انك تفكر بهيك سيناريو. اما القلق المرضي هي انك تفكر بهذا السيناريو اللي رح يصير بالمستقبل، وبنفس الوقت تحس بالمشاعر اللي رح تحسها لو صار معك هذا الموقف بالمستقبل. فهيك انت وظفت جزء كبير من عقلك اللي هو التفكير والمشاعر بإشي بيعمل لك توتر وبتقدرش تعمل له إشي، يعني ما بتقدر تحله هلأ. بحس واحدة من مشاكلنا كمان هي الاختيارات المفتوحة. أحيانا الخيارات الكتير مش كتير منيحة. مثلا انت عايشة بقرية فيها 10 شباب و10 بنات، واحد من هال10 شباب اجى يتجوزك، ما بتعرفي ايش عم بيصير برا القرية، ولا بتعرفي ايش الخيارات المفتوحة قدامك بالحياة برا هاي القرية. فانت عشتي حياتك البسيطة اللي ما بتشوفي فيها كتير عالم وما عندك كتير خيارات بطريقة تعتبر منيحة وانت راضية عن الوضع اللي انت فيه. اما انت نفسك نجيبك ونطلعك من القرية ونحطك بمدينة مودرن، رح يصير في عندك خيارات كتير. طب انا في آلاف الشباب قدامي انقي منهم، في آلاف البنات قدامي أتنافس معاهم. بلكي ما بدي أتجوز، شو رأيك مثلا تدرسي، أو مثلا تشتغلي معلمة، أو مثلا ما تشتغلي تروحي تسافري تلف الدنيا. كل ما كان في عنا خيارات أكتر بتحس العقل بتوتر وبيخليه يشكك أكتر بقراره. عشان هيك بحكي لك المثل إنه anxiety is the dizziness of freedom. كل ما حاولت إنك تخلي خياراتك محددة وصغيرة بكون أريح لمخك. إشي تاني إحنا بنعاني منه الانتيسيبيشن. يعني أنت مثلا بتفكر إنه أنا بكرة رح أنقل من هاي البلد، رح أروح على البلد هديك اللي أنا بحلم إني أروح أسكن فيها. فإحنا بنسقط كتير مشاعر وآمال على المستقبل لدرجة مبالغ فيها بتخلينا نشعر بالخذلان بس نوصل لهذا الموقف عن جد، لأنه بنحس إنه مبالغ في الموضوع، مش زي لما كنا مفكرين. هذا الشغل واحد من أشكال النجاح بالمجتمع. إذا أنا قدرت أحصل على هذا الشغل معناته أنا شخص ناجح، بالتالي أنا شخص سعيد. وبنسى ايش انا بدي بغض النظر عن المجتمع. بنظلم حالنا وبنظلم الرغبات اللي احنا عن جد بدنا اياها، وبنركض ورا الاشياء اللي المجتمع بده اياها ظنا منا انه هذا احنا رح نكون مبسوطين، وبنتفاجئ انه طب انا مش مبسوط لانه انت ما عملت الاشي اللي انت عن جد حابب تعمله، انت عملت الاشي اللي لازم تعمله، اللي مناسب اجتماعيا انك تعمله بس.
ثاني إشي البحث عن الكمال. بنحاول دايما إنه نعمل إشي ممتاز، ما بنقبل إنه نعمل إشي منيح، ما بتفوت قاموسنا. أنا ما بصير أعمل إشي منيح، أنا لازم أعمل إشي ممتاز جدا، تقريبا أستهلك كل طاقتي فيه. كان صعب كتير علي إنه أقعد ريلاكس ما أعملش إشي بس لهدف إنه أنا أسترخي. فكنت أحس إنه في وراكي 100 شغلة تعمليها وقاعدة عم تحضري فيلم هيك بس لا تسلاي بتعمليش إشي. أكيد إلا ما يكون في إشي لازم تعمليه ولازم تقلقي عشانه. فبتصير لما تصير تحاول تكون ريلاكس تحس إنه في إشي غلط. الإحساس بالذنب طول الوقت تجاه الناس وتجاه حياتك وتجاه كل الأشياء اللي عم تصير، مع إني حتى لو ما عملت إشي غلط بحس بالذنب. بحس إنه واحدة من مشاكل التربية أو واحدة من الأشياء اللي تربينا عليها، مش بس هون بكل الحياة يعني، إنه إحنا كبشر بنرفض المشاعر اللي تعتبر سلبية. الحياة لازم تكون عبارة عن شعور حلو وفرح وانبساط وسعادة ونجاح طول الوقت. إحنا عندنا نظرة مش منطقية تجاه الحياة. الخوف بعلمك، الفشل بعلمك، الحزن بخليك تراجع حساباتك وتشوف انت ايش عملت اشي غلط. يمكن واحدة من الاغلاط اللي كان يعملها ابوي انه ينكر علي المشاعر السلبية. مثلا انا خايفة من الكلب، انت كيف خايفة من الكلب؟ انت ما بصير تخافي من الكلب، ما في اشي اسمه خوف، هذا الكلب ما رح يأذيكي، تعالي امسكي الكلب مثلا. فانت بتكبر على العادة انه اي مشاعر تعتبر سلبية بترميها على جنب، فبتبطل تقدر تتعامل معاها. مش متعود تتعامل معاها، انت متعود تنبذها وتخجل انه انت حاسس فيها وتحس انه الحياة غلط. احنا نظرتنا للحياة مثالية زيادة عن اللزوم. احنا بنفترض انه انت كل يوم الصبح بس تروح على الشغل ما لازم يكون في ازمة، انه انت طول حياتك عشت 50 60 70 80 سنة ما لازم تنكسر رجلك ولا مرة، ولا لازم يموت واحد من اصحابك ولا مرة. ليش؟ مين حكى هذا الحكي؟ هدول جزء من الحياة زيهم زي الاشياء المنيحة. في ازمة اشي خارج عن المألوف؟ لا مش خارج عن المألوف. مش خارج عن المألوف انه تفشل ولا تنكسر رجلك، يوم بتنكسر رجلك ويوم بزيدوك بالشغل. إشي تاني كان يصيبني هو واحد من أنواع الأنجر أتاكس. فجأة بسكروا ديناي وبشوب وبصير قلبي يدق بسرعة وبصيروا إيدي يرجوا وبصير أكيز أسناني وأنا مش قادرة أستوعب ولا أسمع هذا الشخص اللي قبالي، وخلص أنا بدي أروح من هون. أنا إذا ضليت هون رح يصير مصيبة، بدي هذا الشخص يروح من وجهي هلأ. الموضوع بلش يأثر على حياتي وبلش يأثر على قدرتي على الإنتاج وعلى أحلامي اللي حابة أعملها. واحدة من الأشياء اللي ساعدتني كتير إني قرأت كتير عن الموضوع، قرأت كتير كتب وكتير تجارب ناس وحكيت مع ناس إلهم خبرة بهذا المجال. شوف، إحنا عبارة عن 3 أشياء: أفكار، مشاعر، تصرفات. الأفكار بتعمل مشاعر والمشاعر بتأثر على تصرفاتنا. هدول ال3 عوامل إذا واحد فيهم كان مضروب رح تفوت بمشاكل نفسية. فإذا بتحس إنه في عندك واحدة من هاي الأعراض أو أكتر لفترة طويلة، يمكن هاي واحدة من الإشارات إنه أنت طريقة تفكيرك غلط وطريقة تعاملك مع حالك غلط. الشخص الوحيد اللي مسؤول عن إنه تكون أنت مبسوط هو أنت. الأفكار بتقدر تعالجها بالCBT، الكوجنيتيف بيهيفير ثيرابي، إنه حدا يحاول يغير من طريقة تفكيرك، وبتقدر تغيرها كمان من الجهد الذاتي اللي انت بتعمله، انك انت تحسن من حالك، ما تخجل من المعالج. المعالج زي دكتور الاسنان، بغير لك طريقة تفكيرك تجاه اشياء معينة انت بتعملها وانت ما بتكون فاهم اسبابها، بحاول ينبهك لشغلات وتصرفات انت ما بتكون شايفها من برا، هو بشوفها بطريقة موضوعية. وما تخلي حدا يتفلسف عليك ويحكي لك انه لا اوعك تاخذ الدواء، الدواء بيعمل لك ادمان بخرب لك مخك. طبعا حسب الدواء وحسب الحاله، بس نسبه كبيره من ادويه مضادات الاكتئاب بتحافظ على نسبه السيروتونين لفتره اطول بمخك. السيروتونين له دور بتحس انه انت بمود منيح، بينظم لك تفكيرك اكثر، بشيل التوتر، بحسسك انه انت صحي، بظبط لك الساعه البيولوجيه. فهذا الاشي لما بيكون موجود بدماغك بيعطيك فرصه اكثر انه انت تقدر تعمل جهد ذاتي وتيجي على حالك عشان تغير أفكارك وتغير تصرفاتك، وبالتالي هدول التنتين يعدلوا المشاعر اللي عندك حتى بعد ما يروح الدواء. فوجود الدواء مهم لبعض الناس. في ناس بزبط معاهم الموضوع بدون دواء. بدك تشوف إيش الحالة اللي أنت فيها. الاكتئاب ما بيحددك ولا بيوصفك ولا إشي دائم، دايما اطلع عليه إنه إشي مؤقت، ورح تتعلم ورح تعرف كيف تتعامل معاه. حتى لو ما رح يفقد تأثيره عليك زي قبل، ورح تعرف تتعامل معاه. والناس اللي حواليك اللي بدعموك وبيهتموا فيك كمان مهمين. وبالنهاية في أمل، يعني ما فيش إشي بضل زي ما هو. بس شكرا لكم، سلام. إذا بتحب اللي بعمله وحابب تساعدني، لا تنسى تشوف حسابي على باتريون.